ما بتورجيكم شغلة. ايش في جد؟ جد شوفي تمسكيها. نايمة نايمة. قربي يا جود. ايش حبيتوا؟ ايش حابين؟ يلا هيها نايمة. تعالي فوقي من هون، تعالي فوقي من بطنها. جود امسكيها فاي. قربي عليها، قربي. شو رايكم بهالمقلب؟ كتير بايخ ومش حلو، ومين خسر بباله هذا المقلب؟ انتوا كنتوا حابين تكون بس عن جد؟ ايش يا ريما؟ طب ما هي مش انت قلتي هي نايمة؟ طب بلكي ساعتها عضتها. انا حكيت لكم انها نايمة. فهالمرة كمان زبط معكم المقلب. بس مش صدقتوا. بالله عليكم انكم لا تعملوا هذا المقلب، كثير كثير بخوف. انا فكرنا فيه وانتوا بالمدرسة. يعني ايش خطر ببالكم؟ طب بلكي وقف قلبي انا الثاني، اجت شفتكم صرخت.